بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين. قال وزير العدل سعد اللطيف وهبي بأن أغلبية الوزراء ينتمون إلى الأمازيغ، وزاد قال بأنه التقى مع عدد كثير من الجمعيات صحراوية أمازيغية وعربية، ولم يلتقي بأي مشكل في هذا الشأن، لأن القضية ليست قضية جنسية أو عنصرية، فكلنا ننتمي إلى جنس واحد وعنصر واحد، فالقضية هي قضية فكر وثقافة. فالمجتمع المغربي يكون عنصرا واحدا، ولا يمكن لأحد أن يزعم ويقول أنا عربي خالص أو أنا أمازيغي خالص. ومن الذي يزعم أنه من عربي خالص إذا رجع إلى أجداده وأسلافه نجده يتحدر من عائلة أمازيغية. نفس الشيء بالذي يقول أنا أمازيغي خالص إذا رجع إلى أجداده وأسلافه نجده يتحدر من عائلة عربية. فالقبلية والعنصرية لا محل لها في بلد وحده الإسلام، ثم إمارة المؤمنين كذلك. عروبة المغرب إذن تعني المعنى الواسع للعروبة التي تشمل الإسلام والثقافة العربية والإسلامية. وكثير من علماء اللغة وعلماء الدين في المغرب فعلا ينتمون إلى القبائل الأمازيغية. وبهذا المفهوم الثقافي الفكري الحضاري العام كان يفهم عروبة المغرب. وشكرا والسلام عليكم.